You should know انه الزملاء صبحية نجار وسمير بيتموني تعرضوا للاعتداء ببلدة المنصورة بصور لما كانوا عم بيصوروا بنا مخالف للقانون عم يقضي على شط الزلاحف بالمنصورة. وتاني خبر بيتعلق بمشروع الدراجات الهوائية ببيروت. دقيقة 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 دقيقة، اوعى تقرب لعنده. اهل المنصور. دقيقة دقيقة، بخصه بخصه بخصه.